الشمس حامية تحرق والرملة رجليك فيها تغرق، وهناك كان في لوح من الصخر تحتيه واد زهق من كتر الصبر، كان عايش حياته في سجن ولما مات دفنوه في القبر. كان لابس ابيض بس من غير خياطه، صوابع رجليه مربوطه في بعض. كان جاي في صندوق خشب متشال على كتاف صحابه واخواته، عاشوا معاه عمره وجم يوصلوه في مماته. كان سامع العياط والكلام وكان مفزوع، كان بيبكي على صوت امه وانه هيسيبها لوحدها، كان هو سندها وظهرها. نزلوه وفتحوا الكفن عن وشه، حطوه ناحية القبلة على جنبه اليمين، وهو في نفسه بيقول يمين يا آنس وحدتي. سابوه الناس ومشوا بينادي عليهم، لكن محدش فيهم بيسمع صوت لميت. صحي الواد في قبره لقى نفسه وحيد، من غبائه وأنانيته فكر بس في همومه وشدته، وفضل يحكي: زهقت من صبري ومليت، الهموم بقت قبضيت ساكت وعمري لحد ما اشتكيت. كان نفسي في حبيب يحب حبي، او حتى حبه حب من حبي اللي انا حبيته ليه. ليه اتكتب عليا الوحده؟ ليه اتكتب عليا الصبر؟ فضلت صابر وساكت ولسه بشتكي هموم النفس حتى وانا في القبر. كنت معايا عايشة أميرة، كنت محسساني إنك ملكيش في الدنيا غيري. أتاريكي كنت معايا وكان قلبك مع غيري، ابقي قبليها لو حتى بس شافك بنظرة حب زي اللي كانت بتطلع ليكي من عيني. زمان سألت نفسي إمتى هترتاحي، قالت ماليش راحة إلا الموت. وسألت همومي إمتى هترحلي، قالت لما انت ترحل. كل دي حكايات الواد كان عايشها لحد ما مات، ولحد ما جه يوم الواد فيه كان مع اصحابه، روح بالليل وما صلاش، من حظه كانت ليلته، نام وما صحاش. مات القلب الطيب، ماتت الضحكه، ماتت احلامه وهمومه وكلامه. هتوحشنا يا صاحبي، هيوحشنا ضحكك وهزارك العبيط، يا ريت من تاني ترجع ونعيد ايامك من جديد. حليت علينا ايامنا والشهور والسنين، ولما كنا بنفرح ما كانش بيبان عليك انك حزين. هنوزع على روحك كحك وطبق، وما تقلقش كل يوم هنيجي نزورك في القبر. صحي الواد مفزوع من نومه، أتاريه كان ناسي يلبس هدومه، قام فرحان اتوضى وصلى وفضل يحمد ربه انه اداله الإشارة. جري على ايد امه يبوسها: سامحيني يا امه لو يوم قلت كلمة زعلتك، ده انا والله ما حبيت في الدنيا قد. حمد الواد ربه على عيشته، ياما ناس مش لاقية نص اللي هو فيه، وتعلم انه لازم يبص لنص حياته الحلوه، فقرر يعيش حياته زي ما هي وزي ما ربه كاتب له. وان كان على الحب ده قدر، ولازم نعيش بيه ونحمي، ما هو لا حزن هيجيب فرح ولا شيل الهم هيخليه يروح، وطول ما تحت البحر رمله عمر الميه مطويه.